السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله كاع تكونوا بخير وتكونوا غاية وانتم تفرجوا في هذا الفيديو. اللي راها جديدة معنا ولا اللي اول مرة تشوف قناتي نقول لكم مرحبا بك حبيبتي، نورتيني. ما تنسيش تضغطي على زر الاشتراك، فعلي زر الجرس تيوصلكم اي جديد نحطه. ونرحب بك حبيباتي الغاليات، اخواتي في الله من داخل وخارج الوطن، وتحية كبيرة للجاليه الجزائرية اللي راهم خارج الجزائر، تحية كبيرة لكم وين ما كنتوا، وربي يحفظكم ان شاء الله. وما تنسونيش بال j'aime وال commentaire وال partage باش تزيد تحفزوني ونزيد نجيب لكم كل ما هو جديد. وفي اول تعليق مثبت تلقوا رابط تيك توك والانستغرام تاعي اللي راني نحط لكم فيها هكا des fois des routines، des stories، هكا فيديوهات قصيرة. نتمنى كاع اللي عندها تيك توك ولا انستغرام تشترك يعني في الحسابات تاوعي. اليوم باذن الله راني ديتكم المحل التقوى اللي ما شاء الله على بالكم الاسعار عنده في الحانوت ما تلقاهمش في بلاصة واحدة اخرى. en plus يبيع بالحبه ويبيع تاني بالجملة وبنصف الجملة. راكم تشوفوا هنايا راني عند ال rond-point تاع Place Roux، راه en face ليا الطلعة اللي طلعكم جامع الشريفيه. انا بالعاني وقفت هنا باش نوريكم ندي جديدة من بعيد. كاين هاد l'hôtel تاع افريكا، كاين هايلا هذا الطريق من راني واقفة من جهتها، الطريق اللي تديكم l'urgence تاع بلاطو، ربي يشافي جميع المرضى. كاين منا الطلعة اللي طلعكم pompiers تاع بلاطو، منا طريق اللي يديكم للطحطحه، وطريق اللي تديكم المتحف زابانا، واللي هي طريق تاع الطحطحه، ها ولا ال rond-point تاع Place Roux. منا حبيباتي ها ولا وين راها هاد الكاميون هادي وين راها واقفة، تما المحل جوليا كوين الزاوج، وتما يحبس البوس 79 وال bus T 79 اللي يديكم التليلات ويفوت على l'agence تاع الباهيه. هاي من rond-point تاع Place Roux وتجو طالعين، راني ديتكم المحل التقوى هولا اللي جاي حدا الحانوت تاع les serviettes وتحت الصديره. المهم نتلاقاو من بعد. bon نبداو بهذا الموديل هنايا راه 120، وكيما قلت لكم المحل تاع التقوى راه عنده ما عندهش خدمة توصيل، ما كانش، وعنده تاني يبيع بال gros كيما يبيع تاني بال détail. نبداو بهذا الموديل هكا جاي style kabyle، هذا الخضرة اللي راهم tendance. كاين تاني هذا الموديل تاع ارماس راه دايرة 100,000، الخضرة ارماس اللي راه مهبل الغاشي. عندكم هاد la robe، هاد الموديل كيما قلت لكم بدعية كاع اللي عنده فيهم les tailles. هاد الموديل هنا راه 130 mille. وكاين هاد الموديل هنايا جاي تاع الساتان كشغل tissu élastique، وجاي ال modèle chauve-souris راه 150 mille، 150,000. عندكم تاني هاد البدعيات هنايا كشغل يجو، كاين الموديل هكا اللي يجي كشغل oversize في لبسته، هادو راهم 100 mille. كاين تاني هاد الموديل même اللي راهم بلا grossesse والهم هما هاد البدايات اللي نوريكم فيهم. الموديل جاي في الطويل، هاد الموديل 100 mille، و même تاني اللي راهم الفوقا راهم 100,000، هادو كاع جايين طوال. وكاين هاد الموديل تاني هذا اللي راكم تشوفوا فيه جاي style kabyle، تكون خلكم المانكا باش يبان. ها ولا جاي بالحزام راه 120,000، وهما لا les manches تاوعه جايين شغل جايين trois quarts presque قولوا les manches طوال. هذا الموديل اللي عجبني ما شاء الله تاع ال brodé هذا راه 150,000، même عنده les modèles. كاين هذا الموديل راه 100,000 تاني جاي في لبسته طويل. ها ولا هذا الموديل كيما la couleur اللي راها فوقه. كاين هذا الموديل هنايا راه 150,000، وهادو كاع اللي راكم تشوفوا فيهم هنا راهم 50 mille هاد البدعيات. وهذا الموديل هنايا 100 mille ب les poches، ها ولا شغل يجي شوية قصير في لبسته. كاين تاني هكا في هذا الموديل يجي فيه هنا الحزام في les côtés، يجي فيه هنايا هاد les boutonnières راه 100 mille، ويجي تاني ال col تاعه carré. هادو فيهم les tailles لا standard standard. وكاين عندكم هذا الموديل هنايا راه 120,000، وهذا الموديل هكا راه 100,000. وتلقوا عنده هكا، تلقوا عنده les trucs هكا في السلة بدعيات تلقوهم ب80,000. même كاين هكا تاني تاع القيمة هكا كيما ال tissu هكا الجوهرة، كاين هكا. تاني يجو هكا فيهم ال brodé، هادو راهم 80,000. عندكم تاني toujours رانا مع البرود، عندكم هادو راهم هنا 70,000. وكاين تاني هادو اللي لا كل صيف هاد الموديل نشرو منه، هاد الموديل كي شغل تاع برود نيشان تاع juillet août، هاهما لا فيه les motifs. هاد الموديل راه 70,000، بصح 70,000 في ال tissu qualité شابه، parce que هاد الموديل انا عندي شريتهم، ما نقول لكم 70 ما نقول لكم 80، شريتهم له العام اللي فات، راني في تما نقولوا هذا هو العام الثالث راني نلبس فيهم، كي شغل غسلوا وعاودوا. تما كاين زوج تاع les qualités. وبلا ما ننسو تاني هكا les jeunes filles ولا المراهقات تاني، هذا الموديل اللي كاع يبغوه اللي يجي فيه لاستيك هنايا، ها voilà هذا الموديل هنايا راه 80,000 تاني، راه فيه les couleurs disponibles. وهنا toujours رانا مع الموديل القصير، عندكم هذا الموديل هنايا راه 70,000 تاني، ها voilà فيه les modèles. وكاين تاني هاد الموديل تاني، هاد الكتان تاني هاد الخطرة غادي يدير حاله في الصيف. هاد الموديل هنا راه عندكم 120,000، ويجي فيه les tailles، اولا يجي فيه هنايا، يجي فيه الحلات في ال côté من تحت تاني، يجوا فيه les couleurs. كاين تاني هاد الموديل هنايا راه 100,000. في هذه couleur هذه عندكم تاني في هذا الموديل تاني، ها ولا les manches تاعه، هما les manches تاعه كي يجوا مخدومين، يجي فيه هنا هاد الشرشيفات، ال col تاعه carré. هذا تاني هاد الموديل راه 100,000 تاني، فيه les couleurs، ويجيك شغل هنايا فيه شغل يجي مخيط منه، يجي مشرشف شوية من تحت. وهذا الموديل تاني، هذا الموديل تاني، بالك شو كل عام يجيبوا منا تاني حاجة شابه. هذا راه 100,000. ها كاين تاني هذا الموديل، هذا يلبسوهم الصغار، يلبسوهم نساء كبارات، يعني كاع الاعمار يلبسوهم. هادو راهم 130,000. وكاين هذا الموديل تاني شغل tissu جاي كي تقدروا تقولوا كيشاش كي شوازات. هذا الموديل راه 120,000، شغل فيه les traits كيما جوهره. هذا راه 120,000. وكاين ثاني هذا الموديل هنايا راه 160. هذا اللي تجي في الصاله تاعه كيما نقولوا carré، ويجي فيه ثاني هنايا الحزام في ال côté، تجي منا يجيك شغل standard. هذا يجي فيه نقولوا les tailles تاعه يجي standard، وثاني جاي chauve-souris. تما même اللي راهم ب la grossesse يساعدهم هذا الموديل، ولا يجي فيه هنايا القفالي même ثاني اللي تكون ترضع ولا يساعدها هذا الموديل. وكاين ثاني هاد la robe كيما اللي شفتوها برا نتاع 130. كاين ثاني هذا الموديل تاع البدعية راه 150,000 ثاني. وكاين هادو راهم 100,000. شوفوا لي هذا الموديل كيجي داير في les manches. هذا يجي فيه لبس تاع قصير، voilà يجي فيه ثاني هاد la poche هنايا في ال côté، يجي كي شغل style français. وهذا الموديل هنايا 80,000 بدايات خفاف. هذا الموديل هنايا راه 80,000. عمله تلقوا فيه les couleurs ما شاء الله، بحر تاع les couleurs. وكاين هذا الموديل هنايا راه 140,000، 140,000. هما لا يجوا فيه هنايا les poches في les côtés، يجي فيه ثاني هما لا هاد الهدوب هنا من تحت ثاني. هذا الموديل راه فيه plusieurs couleurs، هما لا فيه ما شاء الله بحر تاع les couleurs. كاين ثاني هاد البدعيات، قلت لكم انا حاجة تاع ال brodé. صاي كيما تعرفوا بنت الباهيه toujours نبغي حاجة نتاع brodé. عندكم هذا الموديل هنا راه 120,000. ثاني هنايا في هذا ال style هكا تاع cordon عجبني بزاف، وجاي هناك شغل شوية évasé وفيها الحلات في les côtés، يجي فيه هكا هاد la broderie بال cordon. هما لا يجوا فيه les couleurs، فيه ما شاء الله بزاف les couleurs. عندكم هاد الموديل كيما اللي وريته لكم برا معلق 100,000. عندكم هكا تاني هاد la robe تاني تبغوا تخرجوا بيها للبحر تلبسوها تاني في الدار راها 100,000. وكاين تاني هاد الموديل هنا راه 100,000. هذيك ما عجبتك؟ كاين تاني هاد الموديل هنايا ولا راه 80,000. هاد الموديل يجي قصير كيما اللي لبسوا بدعيات قصار ولا راه 80,000. ولا هنا يجي فيه هاد le galon اللي فيه لداخل كي les miroirs. عندكم تاني هاد la robe، هاي نسي نوريها لكم. هادي هنا راها 120. هاي لا. صح تشفاني صح. هاي لا يجي فيها القفالي حتى للنص وتجي تاني مشرشفه من تحت. هذيك ب 100. هذا راه 120. كاين هكا تاني هاد الموديل هكا هاد la robe 100,000 كيما هادي. هاي لا. كاين هكا تاني هاد الموديل تاني 100,000. هوالا ولا شوفوا لي كيجبر في لبسته شغل يجي من الفوقه tissu وهما les poches وتشرشيفه تحتانيه تجي tissu. هاي لا. كاين تاني هاد الموديل هنايا راه 120 كيما اللي وريته لكم برا. وهاد الموديل هكا style تاع غوب تاع خرجه راه 100,000. كاين تاني هكا، كاين هكا style kabyle 100,000. عندكم هاد الموديل هكا راه 1500 150,000. دوك نوريكم كيجي داير. هذا كيشرب. ها voilà كيجي في لبسته. وكاين تاني هاد البدعيات هنايا راهم 150,000. كاين تاني هاولا هاد الموديل هنايا راه 150,000 يجي في لبسته قصير. هاولا شغل هاولا. وكاين تاني في هذا الموديل، هذا الموديل ما شاء الله عجبني جاي قصير. هذا راه 150,000. كيما عنده في هذا الموديل كاين تاني في هذا الموديل تاني راه 150. المهم هادو كاع يجوا شغل يجوا midi شوية. وهذا الموديل كيما اللي وريته لكم في المانكان هذا راه 120,000 كيما اللي وريته لكم قبيلة. دخلت للدار بعد ما كملت les vlogs تاوعي وجولاتي النهار اليوم، قلت والله غير نبرد على خاطري ناكل pot تاع اليايورت. ضربتني واحد الريحة تاع الحليب فيني في الحليب عندكم كي يدفك فريجيدير يدير حاله. جبت هاد le produit astuce اللي قاع الدنيا راها تهدر عليه، منظف صحي للثلاجات بعشبه شجرة الليمون. خويت الفريجيدير تاعي parce que ما قديتش نغسله تما، قلت نضرب له مسحه خفيفة، رشيت له كاع le produit astuce وجبت un torchon نقي وبديت نمسح، مسحته كاع مسح مسح مسح، وقلت له يا انا يا انت اليوم. وما شاء الله على بالكم واحد الريحة تاع الليم ما شاء الله. Bon هاد le produit astuce تلقوه متوفر في les supérettes، في les supermarchés، في les hypermarchés، حتى ولا ما لقيتوش تقدروا توصوا يعني المحل اللي تشرو عليه، ال supérette اللي تقدروا عليها، تقولوا له ويجيب لكم منه. ما انا فيا الحساسيات، ما هاد ال produit vraiment ساعدني، ما حرقني في يديا، ما ريحته تاني كيما اللي فيهم l'asthme ولا ما يقدوش هكا الروايح تقال، ولا ريحته جاية كيما الريحة تاع الليم، شغل تحسبوا راكم عصرين حبه تاع الليم في فريجيدير تاعكم. وما شاء الله يعقم لكم فريجيدير تاعكم، يقلع لكم الميكروب. ايا ودروك c'est bon رديت كاع صوالحي في فريجيدير، ودروك نجم ناكل ال pot تاع اليايور تاعي وانا مهنية. سلام.